السلام مرحبا بكم في تيس وفي فيديو جديدة على اكس في ار 4.0 دعوة. دونك اليوم نشوفوا مع بعضنا المنيو ستوكاج. دونك هنا كي ندخلوا للستوكاج اول حاجة مش تعرضنا كونفيغوراسيون دو باز. دونك في الكونفيغوراسيون دو باز هنا يخيرك الاكس في ار وقت اللي يبدا الدستور نتاعك بلان تعبى ستوكاج نتاعو واش تحب تعملوا، تحب تعمل اكرازمون ولا تحب تعملوا اغي. دونك هنا وقت اللي تعلاش تحقق الاغي باغ اكزومبل الكاميرات نتاعك راكبين في بلاصه مهمه وتحب تي نهار اخر تهز باك اب قبل ما يعمل لك هو الاكرازمون، ثبت عندك شي فيديو تسحق من نهار اخر انجسترومون باك اب مش تحطه عندك، تحطه اري تهز الباك اب نتاعك وبعد تعاود ترجعوا اكرازي يعاود يعمل انجسترومون نتاعو. حاجه اخرى هنا مش تعرضنا اللي هي الديوري نتاع الفيشي دونجسترومون، يجي اللي هي تجي بار ديفو 60 مينيت واقل حاجه نجم نحطوها 1 مينيت. دونك هنا كي نحطها 1 مينيت نقص في التو نتاع التايم تاع الفيشي اول حاجه، ونمينيميزي الطون نتاع الباك اب اللي نجم نهزو بالاف تي بي نهار اخر، خاطر انا نجم نكونفيغوريو الاف تي بي. دونك انا شنو وقت الاكس فيري كمل لونجسترومون بعد بدقيقه نتاع الفيشي هذاك ديريكتومون السيرفر اف تي بي يعرفوا هو كمل يهز باك اب على الفيشي ديريكتومون، وهنا مينيميزيت الطون البيرت نتاع الفيديو نتاعي في دقيقه. دونك انا نكون نهار اخر لا قدر ربي صارت لك سرقه ولا الاكس فير نتاعك تهز ولا الديسك دور تضرب تلقى باك اب عندك ديريكتومون في الاف تي بي. وعنا حاجه اخرى هنا اللي هي سوبريمي لي فيشي اكسبيري. دونك هنا مثلا انت اذا عامل الكاميرا نتاعك تونجستري ديتيكسيون موفمون في دار وانت عايش لبرا وسيرتان طون الفيشي صار انجسترومون والفيشي هذاك ما عادش تستحقه ديريكتومون، يولي هو تاكتيفيها انت سوبريمي فيشي اكسبيري تحطها بار بيرسونيل وتحطوا بار قداش من نهار يفسخ ديريكتومون الفيشي هذاك. دونك تجي بار ديفو جامي. دونك نمشيو مع بعضنا تو البروغرام دونجسترومون واللي اكثر حاجه يستحقوها لي انستالاتور هذوما. دونك هنا في البروغرام دونجسترومون باش تكونفيغوري الاكس في ار نتاعك تحبوا لونجسترومون نتاعو بار ديتيكسيون موفمون ولا 24 اور. دونك سيليكسيوني الكاميرا نتاعي، نكليكي على البيتي انغوناج هذايا. نجم بار اكزومبل انا في لونجسترومون فيديو نعمل دو بيريود ديفيرون، مثلا شطر نهار نحطو يونجستري بالديتيكسيون موفمون وشطر الاخر نحطو كونتيني. دونك هوني نحطو بار ديتيكسيون موفمون ناحية جينيرال ونجي في الشطر النهار الثاني ونحطو جينيرال. دونك كيما تشوفو هنا الخط الاصفر هذايا اللي هو بار ديتيكسيون موفمون والخط الاخضر اللي هو انجسترومون كونتيني. دونك نعاود ننزل عليه سيليكسيوني الايمات نتاعي الكل، واذا انا نحب لي كاميرا اللي عندي يكونوا نحطهم بالبيريود هذايا بالطون اللي كونفيغريتو تو نعملو كوبيي نقولو ابليكي. دونك هكا كنا كونفيغرينا البيريود نتاع الانجسترومون نتاعنا كيما بالبيريود هذايا. دونك حاجه اخرى هنا بار الكونفيغوراسيون تاع الانجسترومون فيديو نجمو نعملو لانستونطاني، والانستونطاني اللي هي سناب شوت كابتور ديماج. دونك اللي هي اكثر حاجه انا مش تستحقها ماكش باش تستحقها كونتينيو جوست بار ديتيكسيون موفمون نحطوها على الايمات الكل. نقول له كيف كوبي دونك على لي كاميرا الكل. وهكا كنا كونفيغرينا الطون دونجسترومون تاعنا على الاكس في ار. شنو بعدنا تو لي جيستيون دو ديسك. هنا وين تشوف تنجم تشوف ليتا نتاع الديسك دور نتاعك اسكو نورمال ماهوش نورمال، قداش الكاباسيتي نتاعو 2 تيرا 1 تيرا. مثلا الديسك دور هذايا 2 تيرا، دونك يطلع لك هنا الكاركتيرستيك تكنيك نتاع الديسك دور نتاعك تقراها في جيستيون دو ديسك. شوفوا بعضنا تو المود دونجسترومون. دونك هنا في المود دونجسترومون خيرك هنا الاكس في ار تحب تعمل لونجسترومون نتاعك بار فلو برينسيبال ولا بار فلو سكوندير. دونك هو بار ديفو يجيو لونجسترومون نتاع لي كاميرا نتاعك الكل فلو برينسيبال. بار اكزومبل اذا انت عندك كاميرا حطيتها تضرب على بلاصه ماهيش امبورطونت برشا غادي كاية عندك، تنجم تحط لونجسترومون نتاعها فلو سكوندير باش تربح الستوكاج نتاعك بارابور البلايص اخرين اذا انت عاملهم بالفلو برينسيبال. دونك تمينيميزي فلو سكوندير في بلايص معينين، ولي كاميرا اللي يضربوا على البلايص اللي عندك امبورطون غادي كاية تحطهم فلو برينسيبال باش تربح ستوكاج في الديسك دور نتاعك. ابار لي بالديتيكسيون موفمون اللي هو ربحنا زاده في اللونجسترومون. حاجه اخرى هنا اللي لازم تلقاها اللي هي الانستونطاني اللي قلنا احنا سناب شوت كابتور ديماج. دونك هنا مثلا انت عندك كاميرا في الشين نمبر واحد نحب انا تعمل لي دي سناب شوت وقت اللي تبدا فما ديتيكسيون موفمون، دونك نكتيفيها من المود دونجسترومون نحطها اكتيفي في الكان نيميرو 1. ونجي مثلا في الكاميرا نيميرو 2 نحطها دونجستري بالفلي سكوندير. دونك نجي نحطها هنا نكتيفيها
بالفلو سكوندير، نحطها اوف كاميرا نيميرو 2 ونكتيفيها في الفلو سكوندير. شوفوا بعضنا تو سوميني كونترول دو ديسك. دونك هنا في الكونترول دو ديسك يعطيك ليتا دو سونتي نتاع الديسك دور نتاعك، اسكو في وسطو دي سيكتور مضروبين ولا ما في وسطوش، ليتا نتاعو كان فما اندوماجي ولا فما سيكتور في وسطو بلوكي. دونك هنا تعمل الديتيكسيون نتاعك، سيليكسيوني ديسك، نعمل له ديبي فيريفيكاسيون. دونك هنا يعطينا ليتا نتاع الديسك دور نتاعنا اللي هو اوكي. نمشيو من بعد تو لو سوميني استيماسيون دونجسترومون، واللي هو هذا حاجه جديده في الاكس في ار 4.0. دونك هنا سولون نومبر دو كاميرا اللي عندك في وسط الاكس في ار يجي يعمل لك الكالكول نتاع الدوري نتاع لونجسترومون اللي يجي ياخوها في وسط الديسك دور. دونك الديسك دور تعرف هنا قداش يجي يشدك البيريود بالضبط. دونك هنا باش تسهل على روحك تعمل شوازير يطلع لك ديسك دور اللي عندك محطوط في وسط الاكس في ار، قول له اوكي. دونك كي يزيد هنا سيليكسيوني كاميرا، شفتوا الطون تزيد يطيح 45 جور، ولا كي يزيد سيليكسيوني كاميرا الاخرى، ولا عندي هنا اونجسترومون ديسك دور نتاعي معناها باللي الكاميرا اللي راكبين تو في وسطه يعطيني اونجسترومون 30 جور. دونك اخر حاجه هنا في المنيو هذا اللي هو اف تي بي. دونك هنا المنيو اف تي بي اونكاو اذا عندك في البلاصه اللي ركب فيها الاكس في ار ان سيرفر اف تي بي بي هو تحب تعمل اونجسترومون باك اب اللي حكينا عليها ساعه. دونك لونجسترومون باك اب هذا يعاونك اونكاو نهار اخر دي في ارك تسرق لا قدر ربي، ولا حاجه تنجم تلقى اونجسترومون باك اب حاضر ديريكتومون، تنجم تطلع بيه السيد اللي يهز لك الدي في ار، ولا زاد يجي من نهار اخر ديسك دور نتاعك تضرب وانت في البيريود اللي هو تضرب فيها ديسك دور عندك في شيء امبورطون تحب تخرجه، صارت لك مشكله ولا صارت لك اشكاليه حاجتك بالفيديو في النهار الفلاني وجيت رجعت للبلاي باك تلقى الديسك دور عندك هنا مضروب. دونك الاف تي بي هنا يعاونك على الحكايه هذه على الباك اب. ميرسي بور فوتر اتونسيون، نشوفوكم في فيديو قادمين ان شاء الله.